السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذكم حسام الدين. اليوم كنا شفنا لا ديرنيير فوا كنت عطيتكم واحد ليكزارسيس باش نديرو هاد لانيماسيون هادي ونديرو عاوتاني هاد لانيماسيون. غير باش نتذكرو نجي ندير مود ديابوزيتيف، فوالا ندير مود بريزونطاتور. Donc, faut que je me déplace. باش نطيحو فيها ديريكت. دونك هاد لي زانيماسيون تقريبا كاملين شفناهم. دونك فوالا هو الماب. كنجي تاك خرج ليا هادو، خرج ليا هاد لابار، من مورا كيجي لو بيي من هنا من هنا من هنا بحال هكا بحال هكا. دونك غنبداو بعدا بهادي، نصوبو هادي ونشوفو الاخرى وكذلك. دونك اشاره غادي نمشي ندير نوفيل ديابوزيتيف ديما، حيت غنبدا شي حاجه جديده خصني نبداها منين؟ من لاكوي. دونك لاكوي غنبدا حاجه جديده، اشنا هي؟ ما غاديش ندير كوبي كولي، ولكن غندير نوفيل ديابوزيتيف. هنا عندي لو شوا واش ندير ديابوزيتيف دو تيتر تا. دونك انا جو في ميتر فيد، داكور، يعني تكون خاويه. دونك لا بروميير دي شوز اللي غتسولوني هي اول حاجه خصني بعدا ندير هادي العنوان. غادي نجي نكوبي غير هذا اللي قبل منه، دونك نسيليكسيوني هذا ونسيليكسيوني هذا بيان سور اون مانتونون لا توش شيفت. فوالا ندير كونترول سي كونترول في. فوالا كولي هاد اللعيبات. دونك سوا شيفت سوا كونترول، داكور، كونترول زد نعاود نرجع. دونك هادي باردون، دونك هاد لوبجي مع هاد لوبجي ندير كونترول سي كونترول في. عندي ان بوتي بروبليم ديال الكلافيي. هوب كونترول زد باش نانولي. دونك جيفاس وندير بورد ماب. دونك غادي نجي نشوف هادشي، غنمشي لانيماسيون. لاحظوا معايا غندير فولي دانيماسيون، غيقول لي بانه راه ديجا لانيماسيون تهزات مع داكشي ديالي اللي كاين هنايا. دونك الا كان هذا في ديجا انيماسيون، دونك اوتوماتيكون راه حتى لانيماسيون غتهز حتى هنايا، داكور. دونك هنا كاينه لانيماسيون، سي تري بيان. دونك ها ليطاب الاولى ساهله ماهله، كو دي كوبي كولي. من موراها غتخصني هاد الخريطه هي اللي غادي تخصني. دونك باش غتخصني هاد الخريطه خصني نتيليشارجيو كما كنت صيفط لكم في الجروب ديال الواتساب، بانه عطيتكم دي ليان كيفاش تيليشارجيو هذاك الشيء. مي سا نوبيش احنا غادي نعاودو نتيليشارجيو. غنجي لهنا لجوجل وندير وورد ماب ياك فيكتور، يعني ايماج فيكتوريال، داكور. هيا فري فيكتور مابس. نمشي مثلا هاد لو ليان يعني خرائط فيكتوريال غراتويت. نكليكي هنا، فوالا لاحظوا معايا انا يعطيني مجموعه من الخرائط، سوا 3 دي سوا انا اختاروا اللي بغيتو، داكور. بيان سور تقدروا تختاروا اللي بغيتو، سينجل كولار الى غير ذلك. غنزيد نشوف واش كاين اخر. الو دونك هنا لاحظوا معايا درت لا دوزيام باج وعندي وورد ويت كونتري، يعني العالم، الخريطه ديال العالم افيك لي بيي، داكور. دونك غنمشي نختار هادي مناسباني باغ غنكليكي عليها، فوالا غندير داونلود.
داكور. دونك هنا غيعطيكم نو اتريبيوشن. هادي الا بغيتو ديروا لي دغوا ديالكم على ليماج ولا شي حاجه تموديفيو ديروا لي دغوا ديالكم نتوما. دونك لاحظوا معايا شحال من واحد تيليشارجا والفايل سايز. دونك غندير داونلود داكور فري ليسنس، يعني ما بغيت ندير حتى شي حاجه اخرى، بغيت غير ما غنموديفي فيها ما والو. دونك اوتوماتيكمون كيعطيني باش تيليشارجي ديماري. فوالا غادي تيليشارجا tac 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 tac. C'est une image vectorielle. ouvrir. ولاحظوا معايا هنا عندي فورما ادوب إليستراتور EPS PDF PNG اللي بغيتو. صوف كو المشكل عندي هنا الا دوبل كليكيت لاحظوا معايا هنا الا خديتها PNG اي سي اون ايماج فيكتوريال، يعني جو بو لو زومي بلا ما نديفورمي ولا شي حاجه. ولكن هنا اشنو غادي ندير؟ هنا خصني انا نعزل كل دوله بوحدها. دونك اش غادي غنتبازا مثلا على هاد الفيشي هاد PNG، وغنجي هنا حيت انا بغيت كل كونتري بوحدها. دونك عقلوا على هاد المساله غنديرو كونفيرت. انا كنخدم غالبا بالونجلي. كونفيرت غنديرو PNG to EMF. فوالا. دونك هاد كونفيرتير هذا اش كيسمح ليا. دونك كنكتب ليا فوتر اورلوج فوتر روتار تا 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 تا. بون دونك اون فوا غتجي هنا paramètre avancé mettre à jour la date et l'heure. alors temps internet modifier mettre à jour. voilà. ok ok. actualiser خصنا نسدو ونعاودو نفتحو هاد واخ. دونك سدات العليا ونعاود نكولي هنا ديما بيان سور. paramètre avancé غندير continuer vers le site. d'accord. voilà. donc هنا automatiquement غنجي ندير choisir le fichier data PNG en EMF وغندير صافي directement وندير télécharger. une fois غادي نديرو غادي يعطيني هنايا هيا convertir en data. ندير هنا لا conversion وغيعطيني نتيليشارجي ليماج ديالي. داكور. بويسكو دابا باقي ما درتهاش ما عندي ما نتيليشارج. توت فاصون غتخرج ليا غيخرج ليا ليماج. انا هنا ديجا تيليشارجيتها وكونفيرتيتها. ها هي كونفيرتي باغون وورد داتا EMF. غادي نجيبها بحال هكا ونجليسيها ونبوزيها هنا. دونك نمشي لهاد السلايد ونعاود نرجع للدوسي نجيبها هنا. فوالا باش ما تمشيش ليا الاخر. فوالا. دونك لاحظوا معايا هادي هي ليماج ديالي. دونك اش غادي ندير هنا؟ ما عنديش كيفاش نموديفي. دابا نوريكم كيفاش غادي تموديفيو كل دوله بوحدها في حاله ما الا احتاجيتوها من بعد. غادي نجي نصغرها بحال هكا ديما من القدس ياك. فوالا بحال هكا. غير انا هنا عندي هاد لاغيغ بلون مبرسطاني. الا كتلاحظوا كاينه واحد لا كولور اون لاغيغ. دونك اول حاجه غندير بويسكو سي اون ايماج EMF لافونتاج عندي سي كوا سو كو جو بو لو ديكوبي، يعني كل حاجه نعزلها بوحدها. دونك هنا غادي نجي اش غادي ندير؟ بيان سور نقدر هنا ندير لا غونيي من ميزون فورم وندير لا غونيي، مي انا كنفضل انه ندير غروبي وندير ديسوسي. داكور. اون فوا غادي ندير ديسوسي لاحظوا معايا هنا اوتوماتيكمون
ياك. فوالا لاحظوا ها لاغياب بلون، غادي نشدها عزلتها وغادي ندير ليها ديليت وغادي نسوبريميها. داكور. فوالا نجي لهاد ليماج دابا نقدر نجي نصغر هادي بحال هكا سون بروبليم، غتجي مزيان. داكور تري بيان. ميم سي كاع نكبرها هكا سا نامباكت با هاد سميتها، علاش؟ لانه سون كولور. دونك انا لاحظوا معايا لافونتاج، غنكليكي على هاد الدولة نقدر نجرها بحال هكا يا با دو بروبليم. كونترول زد باش نانولي. داكور. من موراها اشنو غادي ندير؟ لاحظوا عندي واحد تويشيات هنايا، دونك دير باردون كونترول زد، من بعدو نسوبريميو هادو يا با دو بروبليم، ولا نجرها كاع غير بحال هكا ما عنديش مشكل باسكو ديجا ما غتبانش. داكور. دونك تقدر تخليها غير هنا اولا من بعد تسوبريميو بالوحده بالوحده. من مورا هادشي نعاودو نرجعو لهنا. دونك خصني نكمل ندير هاد تويشيات هادو. داكور. دونك بالنسبه ليا انايا باش ما نلقاش مشكل في هادشي، دونك اش غادي نجي دابا هنا وغندير ميزون فورم، باردون غنمشي لانسيرسيون ونانسيري واحد لا فورم اللي هي كالاتي، هي هادي لاغم. داكور. او الدمعة. دونك هنا ملي غتجي دير بحال هكا تقدر تلقى مشكل، دونك خصني ندير شيفت. داكور. غندير شيفت. فوالا ندير شيفت باش كيغاردي ليا هذيك ليسباسمون ما بين لا فورم باش ما ديفورماش. غنخليها مثلا في هذا القياس ياك. واش غادي نجي غنورك على هاد لو بو هنايا بالصفر ونطولو بحال هكا ياك. غنجي وغندير لا روتاسيون ديالي بحال هكا، ومن بعد هاد القنت اللي الفوق هو اللي كيصغر ليا لا طاي ديال لا فورم. داكور. غنحيد ليه لو كونتور سون كونتور باش يبانش داك لو كونتور معايا، وهنا غنجي ندير كونترول سي في كونترول في مثلا 6 اولا 5 ديال الدول ياك. غنجي نحط هادي مثلا هنا، نحط هادي هنا، نجيب مثلا هادي هنا، نحط مثلا هادي هنا، ونجيب مثلا هادي هنا. فوالا غنلونو هادشي، نجي نكليكي عليها لوتي ديال لا ميزون فورم، وهنا لو رومبليساج ندير مثلا جو سي با هاد لو جون، نجي للمغرب نديرو بالأحمر مثلا، نجي للسعودية نديروها مثلا بالخضر، ونجي لأستراليا ونديرها مثلا اون اورانج. نو غادي يجي قريب شويه من الاخر، نديرو اون كولور ديستانت. نديروها مثلا في لو فيولي. داكور. فوالا. دونك لاحظوا معايا المشكل اللي غيوقع ليا هو انه ملي غنجي نصغر غيوقع الغلط. اشنو هو الغلط؟ هو انه هادشي غيبدا يتخسر. دونك غندير كونترول زد ياك. واش غادي ندير؟ غنشد هادشي كامل فوالا، وغندير ليه جروبي. داكور. وغنشد هذا مع هذا، دونك كونترول باش كيسيليكسيوني الفوقانيه واللي تحت منها، وندير ليهم جروبي. داكور. دونك دابا ولا عندي اون سول ايماج، يعني ملي غنجي نديبلاسيها سون بروبليم. داكور. فوالا.
هذه المرحلة الأولى. المرحلة الثانية نمشيو ليها اللي هي خصنا نديرو هاد الشريط هذا ديال الدول ياك. وغنجي هنا اش غادي ندير، نجرها واحد شوية باش تبان كبيرة، لأنه هنا ملي غادي ندير خريطة ديال العالم كبيرة إلا وباغي نهضر عليها، يعني ما غيكونش لو تكست بزاف، غادي نحاول نعطي غير دي فلاش. غادي نجي يا سيدي لهذا مثلا، لهذا الخط هذا اللي كنا مصوبين سابقا، غندير لي كونترول سي وغنجي هنا وغندير ليه كونترول في وغنجيبو هنا ياك، ويجي تقريبا على قد هاد على قد الخريطة مثلا ياك بحال هكا. فوالا ونجي نكليكي بوطون دروا، ندير مثلا فورما دو لا فورم، غير هنا غير نكليكي غير بوطون دروا، وحده فهادو غيخرج لي هاد لو منيو. داكور، دونك هنا عندي لا كولور، نقدر نختار لا كولور ديالي ياك. نجي جو سي با بون، هنا كنفضل يبقى اون كولور نوتر. علاش؟ لانه غادي ندير فيها ديجا دي كولور. دونك اون تيرم دو ترانسبارونس واش تكون ترانسبارونت ولا لا. داكور، اون تيرم دو لارجور اوسي ياك، ها هي نقدر نزيد نقص ياك بحال هكا، هكا احسن. وعندي هنا لا كومبوزيسيون كيفاش ديالها. داكور، وهنا لو تيب ديال ديال لو تيغي هنايا، واش بوانتيي ولا كيما بغيت، تيب دو تيغي. داكور، فوالا نديرو مثلا هذا بوانتيي. ابخي عندي لو تيب ديكستريميتي، يعني هاد لي زيكستريميتي هادو واش كاري ولا اروندي. دونك نفضل انا اروندي، حيت هنا كاين واحد لو ستيل شويه بحال لو سيركل. داكور، دونك و تيب دو فلاش ما غنحتاج، لا طاي دو فلاش، تيب دو فلاش. داكور، دونك غيجي بحال هكا تقريبا. من بعد اش غادي ندير؟ غادي نحتاج ندير مجموعه من الدوائر. نجيو هنا نديرو دوائر، غنجيو نشوفو هنا. الوغ غنحتاج دوائر. دونك دائرة من غنجيبها غندير انسيرسيون، لانه بغيت نزيد شي حاجة. غنجي نقلب غيخرج ليا هذا اليبس. بار كونطر هاد اليبس نقدر نردها سو فورم ديال دائرة الا درت شيفت. فوالا، دونك غنديروها في هاد القياس مثلا. فوالا، ونحيدو لها لو كونتور سون كونتور، ونجيو نبلاصيها هنا ياك. كونترول سي نسيليكسيونيها، باردون خصني نختارها بعدا. كونترول سي كونترول في، ونجي ونحطها بار اكزومبل هنايا. فوالا، وندير من موراها كونترول دي اولا سي اللي بغيت. داكور، كونترول دي كونترول دي. علاش درت كونترول دي؟ كونترول دي كتسمح ليا انه نريبيتي لا ديرنيير ايطاب. دونك غادي نجي نسيليكسيونيهم كاملين، ونقدر هنا نجي ندير مثلا ميزون فورم، نقول له ودي الينيي. هنا نختار مثلا نديستريبيي فيرتيكالمون. لاحظتوا ديستريبيي فيرتيكالمون باش ما يبقاوش ميليا شي على اليمين شي على اليسار. ونقدر مثلا ندير ليهم جو سي با الوغ الينيي سونطري سي بون. فوالا، نو دونك غير باش نأكد لكم واحد المسألة. راه ديجا هو هنا كيعطيكم لي زانديكاتور ياك. فوالا، باغي نبدا نختار في لي كولور. دونك غير باش نصحح واحد الحاجه ما تشوفوش غالطين فيها، اليني عندي هنا سونطري يعني كيتسونطراو بارابور
اللي هم كاملين. وهنا ملي كندير ديستريبي يعني كنقول ليه فرقهم، يعني لي سباسمون ديالهم كاملين. غير انا بغيت ما كاينش ان روبير اللي نتبازا عليه. عندي هاد لاكس هذا خصهم يجيو قدهم قد لاكس، مي هو غادي يشوف لي غير لا ديستونس بينات واحد الجوج ويدير ان موين وهي اللي غادي يمشي عليها كلشي. دونك غادي نجي نكليكي على هادي، نقدر نستخدم من هنايا لا كولور ديريكتومون، نستخدم لا ترونسبارونس، نخدم بلي ميم تروك. دونك هنا remplissage dégradé, remplissage uni, aucun remplissage, d'accord, avec image, d'accord, motif de remplissage. مثلا نقدر نجي ندير مثلا un motif، ياك ندير مثلا هذا، ياك، ونجي نختار لا كولور، نقول لي بيبيت، ياك، ونختار مثلا هاد لا كولور، داكور، وندير مثلا بحال هكا. بون انا غير هنا اتيتر ديكزومبل، ياك. دونك حنا ما عندنا ما نديرو هادشي. هنا تندير ليه لاغيير بلان ديال ديابوزيتيف. سينو غنقول له دير رومبليساج اوني وعطيني في هاد لا كولور هادي، داكور. فوالا هنا لي تخي، واش بغيت ندير شي تخي ولا لا؟ دونك انا ما بغيت ندير حتى شي تخي، ميم هداك لو تخي اللي داير بيه يكون تا هو واش كولور ولا، داكور، اوكان تخي. هنا لومبر ديالو الا بغيت ندير ان نومبر مثلا بحال هكا، داكور، والكولور ديال هداك لومبر، داكور. نقدر عاوتاني ندير بيبات ونقول ليه هاد لومبر بغيتو يجي بحال هكا، يعني في الكولور ديال هداك سميتو، يعطيني واحد ليفي زوين، داكور. نجي دابا للمرحله الثانيه، اللي هي كنعتذر لكم على هذا الازعاج الوارد. دونك غادي نجي لهنايا، نمشي لا ميم شوز، نمشي لا كولور وندير بيبيت، وغادي ناخد هاد لا كولور روج ونمشي مثلا هنا لو ديغرادي وندير لو ميم ستيل دو ديغرادي ونعطيه مثلا اون تيرم دو كولور ديال لو ديغرادي، نعطيه هاد، ياك. نجي مثلا هنا نعطيه لا كولور فيرت، هي فوالا بيبيت، فوالا، ونجي تاك تاك. بارفوا لا ريبيتيسيون كتنفع، عارف هاد المسألة، فوالا. دونك نجيو لهاد لو جون، دونك غنديرهم دابا رابيدمون. الوغ بيبيت تاك، ونجي هنا تاك تاك تاك، ونختار عاوتاني بيبيت هكا. دونك تقدروا تلعبوا بهم بيان سور. نجي هنا نشوف الا ردينا هادي هنا غير لا طاي، لا بوزيسيون، لا زون دو تكست. الا بغيت ندير اون زون دو تكست، تاك تاك. دونك هنا لو ديغرادي نو، دونك موتيف نو، دونك لا رومبليساج اون. نجي هنا هاد لا ديرنيير، دونك غادي نعطيها بيبيت، فوالا، ونجي هنا نعطيها هادي ونقول ليه في لا كولور بغيت بيبيت وهاد، باردون، هادي هوب هوب. نقدر ندير لهم هنا كاملين لو غري غادي يجيو زوينين، مي بون. نجي لهادي ما نديرش لو بلون وندير لا بيبيت، بغيتكم باش تولفو تخدمو بهادشي، فوالا، داكور. دابا تقريبا حنا فركسنا هاد اللعيبات هادو. غيبقى ليا لو تكست، فوالا، وغادي نجي
ما نختارش هذا، نمشي نختار شي واحد اخر باش نوريكم كاع لي زيتاب اللي غندوزو منهم. غنزل لو تكست هذا ياك، كونترول سي. دونك هادي غادي ندير هنايا نختار هاد لو تكست، كونترول سي غنحطوه هنايا، كونترول في. فوالا ها هو خرج ليا لو تكست ديالي. واش غادي ندير؟ دونك جو سي با، غادي نجي نحيد هذا مثلا من هنا ديريكت، نحط هذا في الجنب صغير، نصغر لا طاي ديالو، نديرو جيستيفيي، كاع نقص هادشي ديريكت. دونك إشارة خليو مثلا بحال هكا، نجيبو هنا ياك، فوالا مثلا هكا، غير باش تجي مقادة وصافي ياك بحال هكا. من بعد غنجيبو لو بيي، غادي نشد هادي مثلا وندير لها كونترول سي كونترول في، هي نيت. بغيتو تنكملو، يلا تنكملو كونترول في، ندير من موراها كونترول دي، فوالا، وندير موراها كونترول دي، وندير من موراها كونترول دي كوم دانيال. دونك اوتوماتيكمون غادي يجي مقادين. فوالا الا خفت هنا ما نسونطريش هاد لي زيليمون ديالي، نقدر نسيليكسيوني هادي مع هادي، نسيليكسيوني دي زوبجي ونمشي لا ميزون فورم وندير ليها ودي الينيي، وهنا الينيي او ميليو. دونك اوتوماتيكمون غتجي هادي في لو ميليو ديال هادي. داكور، هادي الا بغيت نكون بلو بريسي، الينيي او ميليو. فوالا هادي مع هادي لاحظوا كاين واحد اتساع بيناتهم، الينيي او ميليو. فوالا، وهاد لا ديرنيير حتى هي الينيي او ميليو. دونك لاحظوا ديما سي فاسيل، ديما كتخدموا في سور باوربوينت كتخدموا بزاف على لوتي ميزون فورم، انيماسيون، ديابوراما اي لي ترانزيسيون، دونك بريسك تو. دونك فوالا من موراها غنحتاجو الدوال. نقدر نجي ناخد غير ان تكست بحال هكا مثلا هذا، كونترول سي، ونجي هنا ندير كونترول في. فوالا يعني نقدر نسيليكسيوني غير ان سول تكست. داكور، دونك نجي هنا ونصغر لا طاي ديال هاد لو تكست هذا. فوالا ياك، ونجي نحطو هنا، نسمي مثلا هادي مثلا USA ياك. دونك جو دوبل كليك باش يعطيني لو مود ديديسيون، نقدر ندير لها بحال هكا ولا جو سي با، نديرها اونغ ياك. دابا نجي دونك هنا غير باش نخلي لكم واحد شويه فين نصاوب جوج وكملوا نتوما هادوك التالتين. كونترول سي كونترول في، نجي لهنا ونديرو بلدنا العزيز المغرب، لو ماروك. واو ياك، نجيبو هنا بيان سور هادشي كامل تقدروا تقادوه. غتجي تسيليكسيونيو هادي شيفت عاوتاني مع هادي وديروا لها الينيي ولا شي حاجه اوتوماتيكمون تقاد. داكور، دونك هنا فوزافي لو شوا، مي كنفضل انكم تبداوهم ديروا بحال هكا على حساب نتوما اشنو بغيتو ديروا. داكور، ولكن على ما يبدو لي من الاحسن خليوها بعيدة عليها مثلا بحال هكا ياك، نجيبو هادي تا هي تكون بعيدة عليها بحال هكا ياك. فوالا
تقدر دير بزاف ديال الحوايج. غادي نجيبو نكحازو هكا، ولا قبل ما نكحازها غنسيليكسيوني هادي وندير كونترول هادي وهادي وهادي، كونترول زد درت كوبيي، وهادي وهادي نحرك بلا فلاش، غير بلا فلاش. هما دابا مسيليكسيوني، نحرك غير بلا فلاش داكور باش يجيو بحال هكا. من موراها اش غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني هادي وهادي. علاش؟ حيت غنبغي ندير لهم اون سول انيماسيون. دونك غادي نجي ندير لهم اشنو؟ غندير لهم غروبي. فوالا. من مورا هادي مع هادي غندير لهم اشنو؟ بوطون droit, je parle à ma machine et je fais grouper. Voilà. D'accord? Très bien. دابا انا قاديت هاد لي زيليمون ديالي، يبقى لي نكمل هادشي. الوغ اش غادي ندير؟ غادي نجي يا سيدي يا سيدي اول حاجه غندوز دابا لانيماسيون. لانيماسيون عندي هادي، غادي نجي للخريطه هي الاولى ياك. اش غادي ندير ليها؟ غادي ندير ليها غنمشي لانيماسيون، نقول لها فوندو، بغيتها غير فوندو داكور بحال هكا. غنحيد هاد الميزون فورم ونمشي فولي دانيماسيون داكور. اون فوا عندي انيماسيون كنمشي لفولي دانيماسيون. دونك غادي نشوف، غنجي هنا، دونك غندير بلاي. فوالا اوتوماتيكمون غادي دوز ونشوف هذا اشنا هو. دونك عندي هاد لي تكست جابو معاهم لي زيفي ديالهم داكور. دونك هنا خصني نحيد هاد لي زيفي. دونك غنجي هادي ندير ليها سوبريمي، وندير هادي سوبريمي، وهادي سوبريمي، هادي سوبريمي، وهاد لو 3 غندير ليه سوبريمي صافي. وغيبقى ليا غير هذا وهذا وهذا وهذا. من موراها غنجي هاد الخريطه ندير لها فوندو. دونك اوتوماتيكمون وقتاش بغيتها هادي بغيتها افيك، غندير لها افيك لو بريسيدون، يعني اخر ما غيكمل لي العنوان يبان مع العنوان، يبان مع هذا في لافان ديالو داكور. دونك نجي نكليكي هنا ندير بحال هكا فوالا. دونك ديما كتجيو تكليكيو غير الفوق، اون فوا تكمل هادي يطلع هادي تري بيان. من موراها اش غادي نجي ندير؟ خصني هذا هو الاول يتانيما داكور. دونك هاد الخط يتانيما. اش غادي ندير ليه؟ غنجي نقول ليه دونك غادي ندير ليه هذا autre effet d'entrée، entrée brusque، نكحازو هنا entrée brusque فوالا. insertion furtif فوالا، وندير ok. option de l'effet وغندير ليه à partir du haut فوالا. وهنا نقدر نعطل لا دوغي ديالو مثلا ياك. وهذا ندير ليه après ولا démarrer en cliquant. donc on verra par la suite. رجع الاول allez فوالا فوالا، وعاد يبان ليا هذا. دونك اوتوماتيكمون غياخد لي واحد شويه الوقت. دونك من مورا هادشي اون فوا غادي نكليكي غادي يخرج ليا هذا. من موراها غيجي هاد لي رون، غنختار هادي ياك. دونك غير باش نشوفو هنا، دونك هنا غير باش نشوف لكم لانيماسيون. داكور. دونك كامل بلا كولور ديالو تري بيان. لا ميم شوز غنجي هنا هادي مع هادي غندير لهم اشنو؟ ندير لهم غروبي تري بيان. واش غادي ندير ليها؟ غادي ندير ليها حتى هي لا ميم شوز انسيرسيون فورتيف ياك، وندير اوكي. غير هي ماشي من التحت ولكن غتجي ابارتير دو لا غوش
فوالا سي تري سامبل. وهنا غنديرو ليها اون كليكون حيت غنبغي نشرح عاد تبان. داكوغ. وهادي تا هي. دونك باردون غنمشي دابا هنا غنشد هادي كامله نمشي ديما للقنت وندير لها غوبرودويغ لانيماسيون لهادي. فوالا. غير هنا ما دازتش على كلشي. علاش؟ لانه هادي مع هادي باقي ما جروبيتهمش. خصني دوك نجروبيهم. هادو راه دي بتيت فوت تقدروا طيحوا فيهم. دونك غنجي نجي دابا نعاود نديرو ليها هاديك الشطابه غوبرودويغ وندير لها هادي غوبرودويغ. فوالا. داكوغ. دونك نعاود نجي نطلع للفوق وندير بلاي. هنا فوالا. فوالا. داكوغ. دونك بيان سور خصني تا ندير المود بريزونطاسيون عاد غندوز. دونك بريسك لا ميم شوز كون فا ابليكي. نبغيكم تابليكيوها هنايا بوغ هاد لي دو. تكتبو هنا لي نون ديال لي بيي وتفيزيونيوها تجروبيوهم ومن موراها ديروا لو ميم افي ديال اللي درتو لهذا تعطيو لهذا تعطيو لهذا. يعني بغيت نخلي لكم اون بارتي فين ديفلوبيو تا نتوما شويه. داكوغ. دونك من مورا هادشي غادي الا صوبتو هادي ان شاء الله نعاود نعطيكم تصاوبوا هادي نعاود نوريكم حتى هي كيفاش تصاوبوها. ولكن نتمنى انكم تبحثوا فيها. دونك كان معكم استاذكم حسام الدين. نتمنى لكم التوفيق والى فيديو اخر ان شاء الله. حاولوا تخدموا ولا عندكم شي سؤال ولا شي حاجه انا راه الاشاره.